حبيباتي كاينه une formation balayage و les mèches، اسمعوا مليح. عند شكون؟ عند اللي علمت اغلب الحفافات تاع الجزائر، تخرجوا من عندها. formation ب 4 ملايين و500 برك ل3 ايام. عندكم الغدا من عندها، عندكم les modèles من عندها، كلش، ما تجيبوا والو معاكم، والو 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 ما تجيبي معاكم. عندكم attestation، عندكم يعني تخرجوا يعني ماشي غير بالهضره، تابليكيو كل حاجه، يعني ما كاش نظري غير نهار واحد، الباقي les 2 jours الاخرين كلهم application كاع، تابليكيو البالياج، تابليكيو les mèches، تتعلموا كلش وتعطيكم اسرار اللي ما يعطوهم لكمش من جهة واحدة اخرى. نفرتيتي راكو تعرفوها يا اخي، رحت حتى لعندها les bananiers وراكو تعرفوا على واش نهضر. يعني كي نهضر على حاجة روحوا وانتم مغمضين عينيكم، تدعوا لي بالخير، ماشي تدعيو عليا. انا الحاجة اللي نجي نقولها لكم هنا ماشي باش تدعيو عليا، باش تدعيو لي بالخير. هذا ما كان في هذه الدنيا يا البنات.